دعيو معايا بالرحمه. اخر ما قالته التلميذة اللي صفاتها راسها يوم امس بمدينة اسفي بعد ما طردوها من قاعة امتحان البكالوريا اثر العثور بحوزتها على هاتف محمول. للاسف الشديد اكيد المغاربة كاملين خصوصا اللي عندهم الوليدات ما شافوش النعاس بسبب هذا الشيء اللي وقع لهاد البنية اللي ماتت بهذه الطريقة المأساوية المؤسفة اللي كان عالم بها الله بنفسيتها كيفاش كانت غتكون. حتى شي واحد ما كيلقي بنفسه للتهلكه. اكيد الضغط كان كبير. رفقا بالابناء ديالكم بشوية عليهم. لا شك كلكم سمعتوا الرسالة الاخيرة ديال هاد البنية اللي دارت audio وهو تعليق صوتي كتقول فيه دعيو معايا بالرحمة، سمحوا لي كاملين ودعيو معايا بالرحمة، عمري باقي ندوز شي امتحان والله ما نبقى عايشه. بكلمات متاثرة مخلطه بدموع الحسرة، هكذا كانت اخر رسالة رسلتها هذه التلميذة اللي غادرتنا الى دار البقاء واللي المات قلوبنا جميعا، رحمه الله عليها.